الله وبركاته. كنتمنى تكونوا كاملين بخير ومشيتاتكم يكونوا بصحه جيده ان شاء الله. الفيديو ديال اليوم غادي نهضروا على فيروس التيفوس للقطط. غادي نهضر لكم على الفيروس وعلى الاعراض ديالو، الاسباب والعلاج، وكيفاش نتعاملوا مع المشيشات ديالنا الا كانوا مصابين بهذا المرض. تيفوس القطط يطلق عليه ايضا اسم كامل كوبي من القطط. ينتج التيفوس عن فيروس بارفو الذي يسبب التهاب في المعده والامعاء المعدي. إنه مرض شديد العدوى وغالبا ما يكون قاتلا إن لم يتم علاجه على الفور. كيف يعمل فيروس تيفوس للقطط؟ يتكاثر الفيروس بسرعة في الجهاز الهضمي ونخاع عظام القطط. تحدث العدوى بشكل رئيسي من خلال البراز والبول. كذلك إذا كانت عدة قطط تعيش في نفس المنزل وتستعمل نفس القمامة فإن خطر التلوث والإصابة بالفيروس يزداد. ممكن أيضا أن ينتقل التيفوس عن طريق الاتصال المباشر بالأجسام الملوثة مثل الوعاء وسرير القط، أو عن طريق الاتصال بالبشر الذين لمسوا حيوانا مصابا، أو عن طريق ابتلاع البراغيث. يجب علينا عزل القط المصاب بأسرع ما يمكن وتطهير البيت والمكان بمحلول جافيل أو ديتول. ما هي أعراض التيفوس؟ تظهر عادة أعراض التيفوس بعد 2 إلى 7 أيام، ويمكن أن تسبب موت القط في غضون ساعات قليلة، لكن المسار الكلاسيكي للمرض يستمر لعدة أيام، حيث سنلاحظ الأعراض التالية: الإسهال والإسهال الدموي والغثيان والحمى والرعشة والتعب وفقدان الشهية. يواجه أيضا القط المريض حالة عامة وعدم تلاصق الحركات، وينتج جفاف شديد عن القيء والإسهال الحاد، مما قد يؤدي إلى إنتاج ما يكفي من خلايا الدم البيضاء وفقر الدم، مما قد نلاحظ أن لثة القط المريض أصبحت ذو لون أبيض. ما هو علاج فيروس تيفوس للقطط؟ عند ملاحظة أعراض التيفوس للقطط مثل القيء والإسهال والغثيان وفقدان الشهية يجب علينا فورا المباشرة بالعلاج، والعلاج كالتالي: أولا يجب علينا إيقاف القيء، وذلك باستعمال دواء على شكل مشروب كلوبرام. يؤخذ هذا الدواء قبل الأكل 3 مرات في اليوم لمدة 5 أيام، ويجب أن نحترم المقادير وتؤخذ المقادير على حسب الوزن. ثانيا يجب إيقاف الإسهال، وذلك باستعمال دواء فوسفوروجين الذي يؤخذ 3 مرات في اليوم قبل الأكل لمدة 5 أيام، ويجب احترام المقادير. ومضاد حيوي على شكل مشروب الذي يحتوي على مادة الأموكسيلين، يؤخذ هذا الدواء في الصباح وفي المساء بعد الأكل لمدة 10 أيام إلى 15 يوما. تحترم المقادير، تؤخذ المقادير على حسب وزن القط. الفيتين الذي يحتوي على فيتامينات لرفع مناعة القط، يؤخذ هذا الدواء 2 مرات في اليوم لمدة 15 يوما على حسب وزن القطة. يجب قياس حرارة القط التي لا يجب أن تتزاوج 39.5. في حالة كانت حرارة القط مرتفعة فيجب أخذ دواء على شكل مشروب بروفين، يؤخذ هذا الدواء 2 مرات في اليوم بعد الأكل 3 أيام فقط على حسب الوزن. كيف نتعامل مع قط مصاب بفيروس تيفوس؟ القط المصاب يكون فاقد للشهية، فلا يجب تركه بدون غذاء. يجب إعطاؤه كل ساعتين شوربة جزر وقرع أخضر ودجاج، وذلك عن طريق الفم بالحقنة التي تباع في الصيدلية، وإعطاؤه كثير من الماء لكي لا يصيب بجفاف. كنصح جميع مربي القطط باللقاح اللي هو الفاكسان، فهو أفضل وقاية من الفيروسات والأمراض. كنتمنى تكون عجبتكم الفيديو اليوم، ما تنسوش ديروا لايك وتشتركوا في القناة.